مساء الخيرات حبايبي ومتابعيني. اليوم أنا وياكم رح نسمع تفاصيل قصة مؤلمة جدا. مؤلمة لأن الضحايا فيها هم 3 من الشباب، وحتى الجاني أيضا يعتبر ضحية الظروف اللي وضع نفسه فيها. رح نسمع تفاصيل مؤلمة جدا، لكن كالعادة بعد الفاصل نسمع. وراح أبدأ معكم بإني أعرفكم على هالشاب الموجود أمامنا واللي عمره 28 عام، اسمه جيسون ماكوغن. هالشاب بفترة من فترات حياته دخل مجال عالم القمار والمراهنة على الخيول على الألعاب. هناك عالم واسع في هالمجال يا جماعة، كل شي عليه رهان وكل شي دخل فيه القمار بطريقة أو بأخرى. بدأ يفتخر بعد فترة إنه هو عنده القدرة على إنه يعطي النصيحة للناس اللي بدهم يدخلوا هالمجال، أكيد مقابل بعض المال. اللي كان يعمله إنه ياخد من الناس فلوس، يسجل في مواقع معينة بتعمل رهان، وبعد هيك هو يعطيهم النصيحة. المفروض هم طبعا عارفين إنه ممكن يربحوا أو يخسروا. جيسون بياخد الموضوع على ليفل أعلى كثير، بيبدأ يتفاخر أمام زملائه ومعارفه بأنه هو يعني في هالمجال خبير كبير جدا. حتى هو بوصل لمرحلة إنه هو زي عنده عصابة، وهالعصابة هي اللي بتساعده. بتعرفوا كيف هدول الجماعة النصابين اللي بيبدوا يكذبوا الكذبة وبعد هيك هم بيصدقوها وبيفترضوا إنه الناس الآخرين أيضا تصدق هالكذبة. وفي يوم من أيام شهر جون وبعد الظهر تقريبا بتمر واحدة من أقاربه، عمته أو خالته، على أساس بدها تاخد جهاز كمبيوتر قديم موجود في المنزل. بتحصل إنه الباب مفتوح، بتدخل وهون بتشوف مذبحة كبرى داخل هالمنزل. على طول هالسيدة بتتواصل مع رجال الشرطة، لما يوصلوا بينتبهوا على جيسون موجود على سريره على ظهره، أقدامه على الأرض، واضح إنه هو تعرض لإطلاق النار، وعلى الأغلب من مسدس عيار 9 مليمتر. في غرفة المعيشة بيكون 2 من أصدقائه، دانييل سوانسون وداستن ويلسون. بيحكي المختصين لما وصلوا على المكان إنه واضح إنها عملية اللي نفذها شخص محترف، بسبب الطريقة اللي تم يعني توجيه الرصاص فيها لهالأشخاص. وكالعادة طبعا بيبدوا يفتشوا مسرح الجريمة. هنا بيتم العثور على وصل لمسدس عيار 9 مليمتر، واضح إنه هو اشتراه قبل عدة أسابيع. الغريب إنه المسدس ما كان موجود في المكان. أيضا لما يبحثوا بحصلوا إنه المفتاح لخزنة تخصه موجودة في واحد من البنوك غير موجود. على طول بيخطر عبالهم إنه الهدف الأساسي من هاي المذبحة هو جيسون فقط. يمكن هالأصدقاء بالصدفة كانوا موجودين في المكان. أفراد عائلات الضحايا بيكونوا في حالة من الصدمة. الشخص الموجود أمامنا بيل هو والد دانييل، بيحكي إنه هو متفاجئ لأنه المفروض إنه ابنه شاب صغير ما إله أعداء. حتى هالسيدة الجميلة الموجودة أمامنا جودي بتحكي عن 3 ضحايا إنه هم في النهاية يعني شباب بيبدوا حياتهم، بيحاولوا يعيشوا الحياة بطريقة معينة، وكانت مفاجأة إلها إنه قتلوا بهاي الطريقة الوحشية. بتنتشر أخبار الحادثة على وسائل الإعلام. هنا بتتقدم سيدة وشاهدة بمعلومات غريبة من نوعها. بتحكي إنه هي في قبل حدوث الحادثة بفترة بسيطة انتبهت على سيارة اسكاليد فيها 3 من الشباب من
العرق الأبيض. واضح إنه وراهم سيارة أخرى فيها شخص آسيوي، وصار نوع من الجدال والخلاف بينهم وبين هالشخص الآسيوي. هي في البداية توقعت الموضوع شيء من العنصرية، بتعرفوا اختلاف الأعراق كان ممكن يكون فعلا هو سبب. وهالسيدة بتأكد إنه اللي كانوا موجودين في سيارة الأسكليد هم جيسون، الضحايا طبعا جيسون، داستن وأيضا دانيال. على طول رجال الشرطة في منطقة فيرونا ويسكونسن بيبدوا يفكروا بطريقة إنه ممكن تكون جريمة يعني بسبب العنصرية. بيبدوا كالعادة يحللوا مسرح الجريمة، بيوصلوا لنتيجة إنه أصدقائه لجيسون الموجودين في غرفة الليفينج روم هم قتلوا أول. بعد هيك الجاني أخذ جيسون على غرفة النوم، صار بينهم جدال ونقاش، وبعدين أطلق عليه الرصاص. بيبدأ رجال الشرطة يبحثوا عن مشتبه فيهم. أول شخص بيخطر على بالهم هو أحد الجيران واللي اسمه تود فينسنت، لأنه قبل فترة صار بينهم خلاف اللي هم تود والشخص اللي هو جيسون. جيسون بيضربه للشخص الآخر صفعة قوية على وجهه، في المقابل الشخص اللي اسمه تود بيخنقه بيرميه على الأرض. في النهاية يعني صار نوع من العراك. بعد هيك بيروح جيسون على مركز الشرطة بيخبر عن الحادثة، لكن يبدو أن الأمور انحلت وديا. بييجوا لهالشخص اللي اسمه تود وبيبدوا يسألوه إذا هو مسؤول عن جريمة القتل. أكيد بده ينكر تماما. بيفحصوا إيديه لتود حتى يشوفوا إذا عليها آثار بارود أو لا، ما بيكون أي شيء. الغريب إنه لما يسألوه إذا سمع صوت رصاص بيحكي إنه ما سمعت أبدا. طبعا هم بيكونوا متفاجئين لأنه يسكن في الطابق العلوي، والوضع الطبيعي إنه يسمع صوت الرصاص. لكن لما يسألوا خبراء الأسلحة بيجاوبوهم إنه أبداً مش بالضرورة الجميع يسمع صوت الرصاص، ممكن يختلط مع أصوات أخرى، وبالتالي إجابته ممكن ما يكون مشكوك فيها. على كل الأحوال بينتبهوا على سيارة موجودة أمام المنزل، في سيارة تخص لجيسون اللي هي الأسكليد، وسيارة أخرى بيبدوا يبحثوا مين هو صاحب هاي السيارة. بيوصلوا لمعلومة إنه هالسيارة الريد تويوتا هي لواحد من أصدقائه لجيسون عمره 19 عام اسمه مارك وو. هالشاب أصلا هو من تايوان، والده رجل ثري يعمل كرجل أعمال. هو طالب في جامعة ويسكونسن، ومش أي طالب، طالب من الناس المميزين جدا، يعني كل درجاته تقريبا بدرجة الشرف. بيبدو الآن رجال الشرطة يتبعوا لها الشخص اللي اسمه مارك، بيعرفوا أنه هو حاليا موجود في نيويورك وعلى وشك أنه يركب الطيارة ويروح على تايوان حتى يزور أفراد العائلة المفروض في إجازة الصيف. ولما يوصلوا لمارك ويسألوه عن سبب وجود سيارته في هالمكان بتكون إجابته منطقية جدا، إنه هو بده يسافر، وهالمكان اللي هو منزل صديقه يعني أكثر أمنا من وسط المدينة. بالمناسبة هو عنده سيارتين وعنده شقة في وسط المدينة. على كل الأحوال الإجابة مبدئيا منطقية جدا. ولما يسألوه عن مكان تواجده في ليلة حدوث الجريمة بيكون جوابه أنه هو كان في شقته لوحده. بيتبعوا سجلات الهاتف وأبراج الاتصالات وهالسوالف اللي كلنا صرنا نعرفها، بيعرفوا أنه هو بيكذب. سجلات الهاتف تدل على أنه هو كان موجود في منطقة فيرونا.
رجال الشرطة والمسؤولين متأكدين تماماً إنه هو كان في منطقة فيرونا في مكالمة الساعة 8:16 مساءً. واضح إنه هي من برج اتصالات في هاي المنطقة اللي تبعد 30 ميل تقريباً عن مكان سكنه في وسط المدينة. السؤال ليش هو بيكذب؟ لما يواجهوه بهاي المعلومة بيكون تفسيره إنه أنا ما بعرف إنه صاير جريمة، لكن مجرد اتصالكم علي خلاني حاسس إنه لازم أعطيكم حجة غياب. على كل الأحوال بيبدوا يبحثوا في ماضي هالشاب إذا إله علاقة بجرائم العنف وغيره، وبيوصلوا لنتيجة إنه سجله نظيف تماماً. لما يسألوا مدرسينه زملائه في الجامعة بيكونوا في حالة من الصدمة إنه مستحيل هالشاب ماركو يكون له علاقة بهالجرائم اللي هم بيحكوا عنها. هالشاب الموجود أمامنا بيحكي إنه أنا ضحكت لما جماعة ال FBI يعني سألوه إذا ممكن يكون هالشاب في عصابة أو غيره، لأنه هو إنسان صحيح مميز في دراسته، لكن في الحياة الاجتماعية ممكن نسميه إنسان ساذج. رجال الشرطة بيبدوا يفكروا إنه جيسون كان بيتعامل بالقمار والرهن وغيره. هلا ممكن يكون هالشاب الثري اللي عنده مصادر مالية شارك في هاي عمليات الرهان والقمار، وفعلا بيوصلوا لنتيجة إنه قبل عدة أيام مارك أعطى لجيسون مبلغ مالي غير بسيط حتى يراهن فيه ويعني يحصل بعض الأرباح. سبحان الله، مع إنه ثري لكن بده المزيد والمزيد من المال. بيعرفوا رجال الشرطة إنه هو أعطى مبلغ 17,000 دولار تقريباً لجيسون حتى يراهن على لعبة بيسبول المفروض إنه هي بين فريق بيتسبرغ وكليفلاند. هلا اللي بيعمله إنه هو بيتصل على الشركات المختصة في هاي عمليات الرهان، وبيعرف إنه الفريق اللي هو راهن عليه فاز في هاي اللعبة. وانتوا تخيلوا سعادته، المفروض الآن إنه هو فاز بالرهان، على طول بيتواصل مع جيسون. هنا بتكون المفاجأة إنه جيسون أصلا ما وضع رهان على هاللعبة، وهيك أكيد مارك بده يصير عنده خيبة أمل، يعني ما بعرف، حالة من الغضب، حالة من الجنون، وممكن يكون له علاقة بجريمة القتل. مارك بيتوجه للمكان الموجود فيه جيسون حتى يناقشه، ليش أنت ما وضعت الرهان؟ شو بتكون إجابة جيسون؟ بيرفع عليه المسدس اللي اشتراه حديثاً وبيبدأ يهدد فيه، بما معناه إنه يعني خلاص انسى الموضوع، ما إلك عندي فلوس، ما وضعت الرهان. واضح جدا إنه هو بده ينصب عليه، وما في أوراق رسمية تثبت إنه فعلا أعطاه المبلغ 17,000 دولار. بيبدأ رجال الشرطة يفحصوا الوثائق الأوراق الموجودة في منزل جيسون. بيعرفوا إنه هو ما كان يراهن داخل البلاد، هو كان يراهن في منطقة الكاريبيان، هو نوع من التهرب من الضريبة في أمريكا. بيوصلوا لنتيجة إنه لما كان يتصل على هاي شركات الرهان الموجودة خارج الولايات المتحدة الأمريكية كان يتواصل من خلال الهاتف. بيوصلوا لمعلومة مهمة جدا، إنه هاي الشركة اللي كانوا يراهنوا معها هي كانت تسجل جميع المكالمات كنوع من حفظ الحقوق أكيد للطرفين. على كل الأحوال بياخدوا هاي التسجيلات وبيبدوا يسمعوا لها. هنا بيعرفوا إنه جيسون مع هالشخص اللي هو مارك كانوا يعملوا عدد من الرهانات.
صحيح إنه جيسون هو اللي كان في الصورة، لكن في صوت لمارك واضح إنه هو بيحكي بيعطي بعض التعليمات، وكأنه الأمور في نوع من التعاون. لكن من خلال هالمحادثات اللي بيسمعوها بيعرفوا إنه مارك ما عنده خبرة أبداً في الموضوع، لا بيعرف أسماء الفرق اللي بدها تدخل الألعاب ولا يعني هاي التفاصيل اللي الخبراء بيكونوا عارفينها. واضح إنه هو داخل هالمجال بدون أي خبرة. بفترة من فترات حياته يمكن بدأ يستعين بجيسون في كل الأحوال. هالمرة بالذات جيسون خلاص إجى على مزاجه إنه بده ينصب عليه بهالمبلغ $17,000، وما تتخيلوا المشكلة المالية اللي فيها مارك. خلال فترة قصيرة جدا كان ساحب $70,000 من حسابه البنكي. في مرة من المرات $15,000 راهن فيها، ويبدو أنه كان يفشل في هاي الرهانات. في النهاية هو كان متوقع أنه جيسون هالمرة هاي راهن وربح إله، وشوفوا خيبة الأمل لما يعرف أنه ما عمل جيسون الرهان. رجال الشرطة بيرجعوا بعد هيك حتى يفتشوا منزله لمارك، وما بيكون عنده مانع نهائيا، ما بيتم العثور داخل المنزل على أي دليل، ملابس عليها دم، سلاح، غيره. إلا أنه بيخطر عبالهم يفتشوا سيارته السيلفر الموجودة أمام الشقة. هو عنده أكثر من سيارة، هون بينتبهوا أنه لونها سيلفر، نفس لون السيارة اللي السيدة حكت إنه شافتها فيها شخص آسيوي. في خلاف بينهم لسيارة الإسكاليد والسيارة السيلفر. وداخل هالسيارة بيتم العثور على مانيوال أو كتيب يخص المسدس اللي المفروض هو ضايع من بيته لجيسون. على كل الأحوال بيرجعوا لمسرح الجريمة، بياخدوا الرصاصات الفارغة من مسرح الجريمة، بيطابقوها مع رصاصات المفروض جيسون اشتراها مع المسدس، بتكون مطابقة، وبالتالي المسدس اللي هدد فيه مارك ممكن يكون هو اللي استخدمه مارك في قتل جيسون. وبتبدأ عملية بحث عن سلاح الجريمة. طبعا بحثوا في البيت، في السيارة ما في أي آثار. الآن بيبدوا يبحثوا في حاويات النفايات. في واحدة من الحاويات بيتم العثور على كيس بلاستيكي، داخل هالكيس حذاء، وأيضا وصولات بطاقة كريدت كارد تخصه لمارك. بيروحوا تخيلوا على مكب النفايات حتى يبحثوا عن سلاح الجريمة، وهناك الأمور منظمة، معروف وين كل حاوية يعني بتكب النفايات. في النهاية وبعد بحث مضني جدا بيتم العثور على الحقيبة اللي المفروض فيها سلاح الجريمة. مباشرة بياخدوا هالحقيبة على مختبرات الأدلة الجنائية. هناك الخبير بيستخدم تقنية صرنا أكيد بنعرفها، سوبر جلو فيومينج. بعد ما خلاص هاي الحقيبة يعني عرضوها لبخار السوبر جلو، في النهاية بتبدأ ظاهرة كأنها بعض البصمات، بيرشوا عليها مادة لونها أصفر. في النهاية بيوصلوا لنتيجة إنه هالبصمات الموجودة، وهي بصمات جزئية بالمناسبة، تخصه لمارك وو. الآن هم عندهم الدليل الأول، بيرجعوا للكيس البلاستيكي، بتتذكروا اللي كان فيه ساندلز أو حذاء، بياخدوه وبينتبهوا إنه عليه كأنها بقع دماء صغيرة. الخبراء بيحكوا إنه هاي البقع بالذات تنتج من لما يصير يعني إطلاق رصاص أو غيره. على كل الأحوال فعلا بحصوا عينة، وفي النهاية بيطابقوها مع واحد من الضحايا اللي هو أصغرهم بالعمر وعمره 17 عام. الشاب مين والله ما بعرف، نسيت.
اتذكرت الشاب الصغير فيهم كان هو داستن ويلسون على كل الأحوال. الآن في عندهم دليل آخر. شوفوا الصدفة، المفروض إنه هاي الحاوية ياخدوها في اليوم السابق، لكن يبدو إنه المسؤول ما أخذها. وكانوا محظوظين رجال الشرطة بإنهم عثروا على هالكيس داخل الحاوية. مباشرة بتم اعتقاله لمارك وو بعد كل هاي الأدلة، وتوجه له تهم بجرائم قتل، ثلاثة منها طبعا. خلال هاي الفترة أفراد عائلته بيكونوا وصوا على الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه بتعرفوا صار يسحب كثير فلوس من حسابه بالفترة الماضية. يسألوه عن السبب وهو ما يعطيهم أي سبب. خلال 5 شهور هو سحب تقريبا 70,000 دولار. والد ووالدة مارك كانوا جايين حتى ياخدوا ابنهم اللي واضح انه هو بدأ يعني يعمل بعض الأخطاء يرجعوا فيه على تايوان، يرجعوه الشاب اللطيف، لكن للأسف هم تأخروا. المدعي العام بلخص القضية كالتالي: انه هالشاب بعد ما خسر مبالغ كبيرة بسبب رهاناته، أخيرا أعطى جيسون مبلغ 17,000 حتى هو يراهن. هنا جيسون خذله لأسباب، يمكن الطمع، يمكن ما حد بيعرف. في كل الأحوال دخل في حالة من الغضب، راح على البيت، حاول إنه يحكي معهم لما كان هو بسيارته وهم بسيارتهم، صار بينهم خلاف. وأنتوا تخيلوا كمية الغضب اللي داخل هالشاب، الخوف، إحراجه من أفراد عائلته، لأنه هو سحب مبالغ كبيرة. هو فكر خلاص انحلت مشكلته. اللي بيعمله إنه الساعة 8 مساء بيدخل على منزل جيسون، بيسرق المسدس وبغادر المكان. بيرجع بيتواصل معه إنه وين أنت، متى حتكون في البيت. في النهاية بيرجع على بيته في منتصف الليل. بيتفاجأ بإنه 2 من أصدقائه موجودين في غرفة الليفينج روم، لكن خلاص هو في مهمة شيطانية. يمكن أتذكر إنه هالشخصين أهانوه فترة العصر لما اتبعهم بالسيارة. في النهاية بيكونوا الضحايا. بياخد جيسون على الغرفة، بفاوضوا على إنه يعطيه مبلغ 17,000 دولار، لكن وين 17,000 دولار؟ ما حد بيعرف. في النهاية يبدو أنه جيسون في محاولة يائسة منه بيعطيه مفتاح الخزنة الموجودة في البنك. هون على طول مارك بحس أنه خلاص انتهت المهمة، بيطلق النار على جيسون وبغادر المكان. ما حد بيعرف وين خبى ملابسه اللي كان عليها دماء، ولا حتى سلاح الجريمة. وبعد ما ينفذ المهمة بيكون مستعد حتى يرجع على تايوان مع والده ووالدته. بغادروا المدينة اللي هو كان فيها، بيروحوا على نيويورك في انتظار الطائرة. لحسن الحظ إنه بيتم القبض عليه قبل ما يصعد على الطائرة، لأنه تايوان بالذات ما في بينها اتفاق على أساس تبادل الأشخاص المجرمين. كان فعلا نفد ونفد. والمفروض إنه تبدأ المحاكمات، لكن للأسف الشديد ما بتبدأ، لأنه هالشاب الصغير اللي عمره 20 عام فقط بنفذ عملية انتحار داخل السجن وقبل بدء المحاكمة. واضح جدا إنه هو بيحاول يتجنب الإذلال والإحراج اللي ممكن يتعرض له خلال المحاكمة، خصوصا أمام والده ووالدته اللي كانوا يعتبروه الشاب المثالي. وصحيح إنه ما بصير محاكمات إلا إنه المدعي العام بيستدعي أفراد عائلات الضحايا، بيشرح لهم جميع الأدلة حتى في النهاية يزول عندهم أي شعور بإنه ممكن يكون شخص آخر مسؤول عن جريمة القتل. وهيك بتنتهي قصتنا لليوم، لكن عندي بعض التفاصيل المهمة. من ضمن هاي التفاصيل إنه والد جيسون واللي اسمه روبرت أبدا ما كان حابب إنه ابنه يكون في هالمجال. هو نفسه روبرت كان داخل في موضوع القمار ولعبة البوكر، وعارف شو مخاطرها وإنه هي نوع من الإدمان. حاول قدر الإمكان بعد ما صار الطلاق بينه وبين زوجته بالمناسبة لما كان عمر ابنه 13 عام،
هو أخذ حضانة هالابن، بدأ يحاول يبعده من خلال إنه ياخده رحلات صيد وكامبينج وهاي السوالف، إلا إنه بيشتري له جهاز كمبيوتر في مرة من المرات، وهالولد بذكائه بيبدأ يستخدم جهاز هالكمبيوتر في موضوع إنه يتعلم القمار والمراهنة وهاي السوالف. بيكتشف الوالد إنه ابنه دخل هالمجال، ومين اللي كان يساعده على الدخول في هالمجال؟ هو أخوه لروبرت، يعني عمه لجيسون. بيروح بيناقش العم إنه رجاء يعني أنا ما بدي ابني يدخل في هالموضوع، لكن في النهاية بتفشل كل محاولاته وبيبدأ جيسون يقامر. الوالد في مرة من المرات بتوصله معلومات من المدرسة إنه ابنه دايما نايم بالكلاس، مع إنه هو براقب ابنه بيشوفه الساعة 10 خلاص طفى جهاز الكمبيوتر ورايح ينام، لكن بيكون وين جيسون يخلي والده ينام، وبعد هيك هو يبدأ أعماله وتدريبه والمراهنات وهاي السوالف بمساعدة عمه. وفي مرة من المرات عمته لهالطفل اللي هو طفل فعلا بعده ما زال بالمدرسة بتيجي بتشتكي للوالد إنه هي أعطت جيسون مبلغ 10,000 دولار حتى يراهن فيها، ويبدو إنه مغلبها في إنه يرجع لها المبلغ. بيحاول يتدخل الوالد المرة الأولى، وبيكون رد ابنه عليه غير عادي إنه هالشيء مش شغلك أبدا وما تتدخل نهائيا. بيرجع مرة أخرى روبرت يحاول. هون الابن بيوصل مرحلة إنه بده يدوس والده بالسيارة، حتى يعني بتعرفوا كيف وصل، خلاص هو عنده إدمان ما في مجال أبدا إنه يمنعه عن هالشيء. بعد هيك بينسحب الوالد تماما من حياة ابنه. الشيء الوحيد اللي بيعمله إنه بينصح أخته إنها خلاص ما تعطي جيسون أي مبالغ مالية. بيبدوا يروحوا الاثنين جيسون وهاي السيدة على أماكن للعلاج وتأهيل على أساس إنه هو نوع من الإدمان. بعد ما يموت هالشاب للأسف الشديد بيكتشف الوالد إنه هي أعطته مبلغ 250 ألف دولار على مدى عدة سنوات حتى يقامر فيهم. هو بدأ يعمل في مجال القمار بشكل رسمي بعد ما خلص الهاي سكول. من التفاصيل الأخرى المهمة اللي بحب أحكيها إنه الجريمة صارت بتاريخ 26 جون من العام 2003. للأسف الشديد الجريمة ما انتهت بهالثلاث أشخاص اللي قتلوا واللي انتحر أيضا الرابع. في ضحية أخرى عنا صارت بالعام 2005، أخوه لداستن ويلسون اللي كان اسمه ديفيد ويلسون في العام 2005 بتاريخ 19 نوفمبر بنفذ عملية انتحار، لأنه بواجه يعني أوقات صعبة جدا في استيعاب أنه أخوه قتل بهاي الطريقة. من آخر المعلومات اللي بحب أحكيها إنه بعض المصادر بتأكد إنه ما وجهوا له التهمة مباشرة لماركو، هو انتحر قبل ما يوجهوا له أي تهمة. مصادر أخرى بتحكي لا إنه بدوا في توجيه التهم. على كل الأحوال كانت هاي نهاية قصتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم، ويا ريت يا ريت لو عجبتكم ما تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. إلى اللقاء حبايبي.